اليوم غنشوفو تمارين مأخوذة من امتحان داناليز 2. ندوزو التمرين الأول والثاني. التمرين الثالث تاع الحصة المقبلة. دونك التمرين الأول كيتعلق بكالكول دين ليميت على دي ديفلوبمون ليميت. عندنا ال كتساوي لنا ليميت لما اكس كيؤول لزيرو ديال واحد زائد سينوس اكس أس واحد على اكس. دائما هاد التعبير اللي كيكون فيهم أس شي تعبير ديال اكس كندخل عليهم الاكسبونونسيال. عندنا دونك واحد زائد سينوس دو اكس أس واحد على إكس، فهي كتساوي لنا إكسبونونسيال ديال واحد على إكس مضروبة في إلين واحد زائد سينوس دو إكس. دونك في ديفلوبمون ليميتي كنبداو بالتعبير اللي كيكون في الانتيريور وكنبقاو خارجين. دونك عندنا ديفلوبمون ليميتي على l'ordre 1 au voisinage de 0 de sinus de x فهو كيساوي لنا إكس زائد بتيتو دو إكس. بالنسبة للديفلوبمون ليميتي على l'ordre 1 au voisinage de 0 ديال ln واحد زائد تي فهو كيساوي لنا تي زائد بتيتو دو تي. دونك دو ln واحد زائد سينوس دو إكس فهو كيساوي لنا ln واحد زائد قلنا سينوس إكس كتساوي لنا إكس زائد بتيتو دو إكس. دونك كتساوي لنا واحد زائد إكس زائد بتيتو دو إكس. دونك كتساوي لنا إذا هاد التعبير كيقول زيرو دونك كيساوي لنا إكس زائد بتيتو دو إكس. إي باغ سويت إلا ضربنا في واحد على إكس باغ سويت واحد على إكس مضروبة في إلين واحد زائد سينوس دو إكس فهو كيساوي لنا إكس في واحد على إكس كيعطينا واحد زائد بتيتو دو أن. Et donc, d'où limite لما x يؤول لزيرو ديال دو ال دونك ال فهي كتساوي لنا اكسبونونسيال دو ان اللي هي اكسبونونسيال. دونك تقرير التمرين الموالي. كالكولي لانتيغرال جي تكامل مجرد واحد ديال اكس كاري على اكس زائد واحد دي اكس. هذا غنحتاجه في السؤال الموالي اللي كيتعلق بلي سوم دو ريمان. دونك عندنا جي كيساوي لنا تكامل مجرد واحد ديال اكس كاري على واحد زائد اكس دي اكس كيساوي لنا التكامل من زيرو لواحد ديال اكس كاري ناقص واحد زائد واحد على اكس زائد واحد دي اكس. دونك كيساوي لنا تكامل من زيرو لواحد ديال اكس ناقص واحد مضروبة في اكس زائد واحد على اكس زائد واحد زائد واحد على اكس زائد واحد دي اكس. دونك انا غنختزل باكس زائد واحد اكس زائد واحد كيساوي لنا التكامل من زيرو لواحد ديال اكس موان زان زائد واحد على اكس زائد واحد دي اكس. ولا يمكن ان نكمل كل تعبير على حدة. مثلا اكس غادي تعطينا اكس كاري سيغ دو غادي ناقص اكس او يمكننا نجمعو هم التكامل ديالهم. دونك كتساوي لنا التكامل هادي الاصلية ديال التعبير اكس موان زان هي اكس ناقص واحد او كاري سيغ دو زائد الين القيمة المطلقة ديال واحد زائد اكس. دونك من زيرو لواحد هنا نعوضو بواحد واحد ناقص واحد غيعطينا زيرو نعوضو بزيرو غتعطينا ناقص واحد سيغ دو. هنا الين زائد الين دو دو إلا عوضنا بزيرو غتعطينا زيرو. دونك هذه هي قيمة هاد التكامل وننتقلو للسؤال الموالي. اون كونسيدير لا سويت يو ان كتساوي لنا البرودوي من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال واحد زائد كا سوغ ان أس ربعة كا على ان او كاري. دونك اون بوز دبليو ان ال ان يو ان. اذا هنا باش يساعدونا لان دائما
فاش كيكون عندنا هاد البرودوي و الأس، باش نتخلصو من هاد الأس كندخلو بالإلين. Donc, montrer qu'on peut considérer WN comme une somme de Riemann en précisant une fonction, un intervalle et une subdivision. Donc, أولا ندخلو عندنا UN كتساوينا البرودوي ديال ك كيساوي واحد جوسكا ان ديال واحد زائد ك سيغ ان أس 4 ك سيغ ان أو كاري. دونك بالتالي ف WN اللي كتساوي لنا ln دو UN. دونك WN تساوي ln UN كتساوي لنا، دونك ندخلو بلين على هاد التعبير غتولي دونك ln كترجع لنا البرودوي الجدة إلى مجموع. دونك كتساوي لنا المجموع ديال سيغما كيساوي واحد جوسكا ان ديال ln واحد زائد ك سيغ ان أس 4 ك سيغ ان أو كاري. إذن هاد الأس يمكننا نجلو به، دونك 4 ك على ان أو كاري. دونك كتساوي المجموع ديال سيغما. دونك باش تكون عندنا ان سوم دو ريمار خصو يكون عندنا ليكسبرسيون اولا نخرجو بشي تعبير شي كونستونط على ان، لان في هاد الحالة مثلا نخرج بواحد على ان، ثم هنا هاد 4 نخليوها يمكن نخرجو بها ماشي مشكل على حسب. دونك وهاد خصو يكون عندنا ك سيغ ان، اذا غتبقى عندنا هنا ك سيغ ان مزيان مضروبة في الين واحد زائد ك سيغ ان. دائما تكون عندنا ك سيغ ان، يكون عندهم نفس الأس أو داخل الجذر. إذا إلا كانت عندنا فقط ك ما يمكنش نتحدثو على إن سوم دو ريمال. ويكون عندنا شي كونستونط على ان خارج نخرجو بها كوم لامدا مضروبة في سيغما. دونك هادي اون غوكوني une somme de Riemann de la fonction continue sur l'intervalle 0,1. دونك دون R واللي كتربط لنا نسميوها مثلا F كتربط لنا X ب4 X مضروبة في لين واحد زائد X. إذا ك سوغ ان كنعتبروه X. دونك وبالتالي فالليميت لما ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال WN فهو كيساوي لنا قيمة هاد التكامل من 0 ل1 ديال F دي X. دونك كتساوي لنا تكامل من 0 ل1 ديال دونك ديال 4 إكس مضروبة في لين واحد زائد إكس دي إكس. ناخدو صفحة جديدة. إذا قلنا ليميت لما ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال WN، دونك فهي كتساوي لنا قيمة التكامل من 0 ل1 ديال 4 إكس مضروبة في لين واحد زائد إكس. من الواضح دي إكس من الواضح أنا غنزو مكاملة بالأجزاء. إذا غنوضعو أو هي لين واحد زائد إكس. دونك إي بريم فهي كتساوي لنا واحد على واحد زائد إكس. هنا كمشتقة في بريم غنعتبرو هي 4 إكس. دونك أصليتها في هي 2 إكس أو كاري. وبالتالي تكامل من 0 ل1 ديال 4 إكس مضروبة في لين واحد زائد إكس دي إكس فهو كيساوي لنا دونك اف في الأصلية في الأصلية 2 إكس أو كاري مضروبة في لين واحد زائد إكس ناقص من 0 ل1 ناقص 2. هاد الاثنان نخرجو بها إكس أو كاري على واحد زائد إكس دي إكس. وهذا هاد إكس أو كاري من 0 التكامل من 0 ل1. هاد التكامل سبق ونحسبناه من 0 ل1 ديال إكس أو كاري على واحد زائد إكس دي إكس. دونك كتساوي لنا
نعوضو هنا بواحد اثنان، غتعطينا اثنان لين دو. نعوضنا بزيرو غتعطينا بزيرو ناقص اثنان. هذه حسبنا قيمة التكامل من قبل، لقيناه دونك لين دو. هيا نرجعولها ln de 2 moins 1 demi. ln de 2 moins 1 demi. Donc ln de 2 moins 1 demi. Donc كتساوي لنا 2 ln de 2 moins 2 ln de 2 plus 1. دونك ومنه وجدنا الليميت لما n يؤول زائد ما لا نهاية ديال ln دبل ان اللي هي ln un. نكتبوها فهي كتساوي لنا واحد. دونك الليميت لما n يؤول زائد ما لا نهاية ديال un فهي كتساوي لنا، لأن دبل ان كتساوي لنا ln un، ومنه ف un كتساوي لنا اكسبونونسيال ديال دبل ان، إذا كتساوي لنا اكسبونونسيال ديال واحد اللي هي او. شكرا. ونلتقي مع التمرين الذي يتعلق بليزيكواسيون ديفيرونسيال. شكرا لكم على المتابعة.